السلام عليكم شباب، اليوم رجعنا لكم ويا برنامج ام اوف. تردون تتعلمونه تنزلونه من السوق بلاي، تنزلونه من السوق بلاي، تبحثون تطبون على هذا تنزلونه، هذا هو، تنزلونه وتنزلون السيرفر ماله. راح يطلع لكم، راح ينزل يثبت بالشاشة. هسه انا مثبته، اطب عليه راح تطلع لك هنا هيجي حمرا، هنا شي احمر تدوس عليه نوب تطلع لك هاي تطلع لك. اوكي، طب عليها هيجي، تدوس هنا اكو فيديو كان وانا هسه دا اصور، تدوس فيديو او صورة او توقفه، تدوس فيديو راح يحسب لك 1 2 3 4 لحد ما يبدي وتصورون. اوكي وشكرا.